ما يمكنش على طلعه، طلعه خايبة بزاف. ما يمكنش ليه نركب على البيكالا باقي. دابا عاد كتبان ليا كاينه هوده هنا هنا. اوه، الطريق صعيبة بزاف. هنا عندهم هوده. اخوان، واه صعيبه، صعيبه، مش صعيبه، انما الطريق عامرة بزاف، يجوا منها رموكات مضيقه بزاف. السلام عليكم، واش la famille؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا. المهم، اللي بغيت نقول لكم هو سمحوا لي بزاف بزاف انه تعطلت عليكم. راكم عارفين كل واحد الظروف ديالو، كل واحد شنو كيدير في حياته. اليوم واحد ال concept جديد، لانه غادي عندنا trip على بيكالا من مدينة مراكش لمدينة كازا. غادي نحاولوا نشوفوا شحال من كيلومتر غادي نضربوا. صراحة باقي ما عرفتش شحال من كيلومتر عندي، 239 كيلومتر اللي غادي نضرب. ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. déjà دابا ضربت 20 كيلومتر. ما بغيتش نصور لكم الطريق، سميتو كان فيها الزحام بزاف. انا دابا في واحد البلاصة اللي سميتها عين يطي، كاينه في مدينة مراكش. غادي نشدو دابا الطريق لكازا. ما عرفتش امتى غادي نوصل، واش غالبا غادي نبات في شي بلاصة. المهم عندي ال matériel، عندي كلشي ديالي، فيما طاح الظلام راه غادي نبات. قبل ما نبداو دابا الطريق ديالنا، حاجة غادي نقول لكم، اللي ما مابونيش تابونا معانا، خلينا commentaire وفعل الجرس. هادشي الا بغيتي، ما مفروضش عليك. يلا نمشيو باي. قبل ما نمشي غادي نوريكم شنو عندي هنايا. عندي الحوايج ديالي، عندي قرعه ديال الماء، sarcophage، عندي casque وسيكورا طون. هادي هي اللي كلشي، هادي هي اللي عليها كلشي. عندي هادو تا هما عامرين، يعني عندي شوية ديال الثقل، ولكن هانيه ماشي مشكل. نتمنى هو نوصلوا بخير وعلى خير. خليكم في هاد الفيديو حتى الاخر. هادي من وراء الكواليس شفت واحد رموك دابا وقف ليا، قال لي خليتي الكاميرا ديالك نسيتها. انا ما نسيتهاش، كنت باغي ندير فيديو سينمائي. قال لي راه نسيتي الكاميرا، mais انا ما نسيتهاش، غير كنت كندير لكم لقطة الا كنت غادي. ما تنساوش كومونتيرات، الكومونتيرات الاخوان باش نتموتيفيو ونكملوا في هادشي. دابا اول مرة غادي نسافر على البيكالا. الناس اللي كيعرفوني راني déjà كنت كنسافرها auto-stop، كانت شي حاجة نركبو فيها نخلصوها، شي واحد تعامل معنا ركبنا معاه، فيما كنلقاو كنباتو. هادي اول مرة غادي نديرو ال trip في البيكالا وحنا غاديين. اخوان، الصراحة اللي عجباني دابا هو انه الريح كاين هاد الشيء، يعني دافع عليه ماشي راسي. الحاجة هذه للصالح ديالي، انه الريح لهاد الشيء يعني دافع عليه، ما لقيتش صعوبة في الطريق. هذا هو terrain الحارسي مراكش. وعيت بزاف، غادي نوقف نرتاح واحد شوية في هاد البلاصة هادي. ما عرفتش اش من بلاصة هنايا. صافي تقريبا خرجت من مراكش، شفت هنايا في هاد الظل ديال هاد الشجرة هادي باش زوين الشجر بحال هكا. نرتاح واحد 10 دقائق بحال هكاك، ناكل شي حاجة، نكملوا الطريق. وصلت واحد الطلعة ما يمكنش. واحد الطلعة ما يمكنش، عالية بزاف. أوف. غير بزز غنوقف. طلع ديال بصح. واو هذه l'autoroute، هذه العادية. أنا بغيت العادية. هيا بينا، let's go. Allez allez. بن قرير شحال باقي بن قرير؟ بن قرير اش غادي نقول؟ بن قرير من مراكش لبن قرير واحد 70. ما هنا وما هنا. اوه ما هناش غادي نقول لك. حيد 20 من 70 شحال تتبقى؟ دابا الا درت 20 من مراكش. يلاه 20. ياك يعني باقي لي واحد 50 تقريبا. سيدي بوعثمان ال village باقي لك واحد 12 كيلومتر هي 13. ياك؟ من هنا لسيدي عثمان، من هنا لبن قرير شحال تاع الوقت؟ واش غادي نقول لك، راك دابا كاينه هنا الطلعة. طلع على البيك على واعرة شوية، ولكن باقا المسافة. دابا من هنا لسيدي بوعثمان واحد 12 كيلومتر ولا هي 13، ومن سيدي بوعثمان لبن قرير ما عرفت، هي من مراكش لبن قرير 70. يلاه ضربتي فيها انت تلقى 21، مازال كاع حتى 21 وقت 21 اللي تفوت هاد الدار وتلقى 21. ياك؟ 21 على قلت لك الرموكرو هو بن غالي. شفت. شكرا لك بزاف، الله يسهل عليك، الله يعاونك. ترى جات سالا وبن قرير باقي ما بغينا نوصلوا لها يا صاحبي. فين هي كازا؟ وفينك كازا؟ هذيك العكسون علينا. كازا يا كازا. وقيلا خاصني شي سيمانه انا، والله تجات سالا. تقريبا départ درتو معاه، درت départ مع 12 بحال هكاك. دابا غتكون 6. دابا قبيلة شفت غتكون 6. شوف jamais abandon والو، ما غنمشيو حتى نوصلو لكازا ان شاء الله. اخوان وقفت عاوتاني نرتاح. واه ما قدرتش، صعيبة والله، صعيبة ماشي صعيبة، انما الطريق عامرة بزاف، يدوزو منا رموكات ومضيقه بزاف. كاينه طلعه والبرد رادني لهاد الجهة، البرد غادي لهاد الجهة، يعني معاكس معايا، جاتني صعيبة وعندي ثقل بزاف، ثقل بزاف. وال GoPro ما بقى لا والو، غطفى، ما عنديش فين غنشارجي، يعني غير الله يدير لي فيها خير وصافي. هادشي اللي كاين. نرتاح شوية هنا، غناكل شي لعيبة، من بعد غادي نتحرك تاني. ما يمكنش على طلعه، طلعه خايبة بزاف. يمكنش ليا نركب على البيكالا باقي. دابا عاد كتبان ليا كاينه هوده هنا، اما هنا اوه الطريق صعيبة بزاف. اما هنا عندهم هوده فاش كان. والو طاح ليا الظلام، بقات ليا شي 3 كيلومتر سيدي بوعثمان غنوصل دابا والكاميرا غطفى دابا. السلام عليكم الدراري، غبرت واحد شوية دابا ديك الساعة 12 بحال هكاك. une fois جيت كانت الكاميرا طافية، جيت ريحت في واحد الكافي هنايا سيدي بوعثمان. ايوا صافي من ريحت في الكافي كنت باغي نخرج، قلت للدري شي بلاصة اللي نقدر نبات فيها مأمنه وكذا، قال لي غتجي تبات هنايا في هاد البلاصة هادي، قال لي بات هنا مأمن. كيهبط ال rideau من الفوق، يعني plan ناضي. دابا تسنى يخرج عندي وغادي نحط tente ديالي، وديك الساعة حتى الصباح ونكملوا ال trajet ديالنا. اخوان دابا غادي نقادو الخيمة باش نعسو بها. الساعة 10:45، 10:45 دابا. هادشي اللي كان في هاد الفيديو هذا، ما غاديش نطول عليكم في الفيديو، نحبسوه هنايا ونديرو part 2 ان شاء الله. تصبحوا على خير، نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش الى عجبكم خلينا subscribe، شي commentaire اللي موتيفيو باش نكملوا، ما تنساوش ديروا like. كنبغيكم كاملين، تقاتلوا من اجل الحلم ديالكم.